هاد مخبئي فيه كتير فوائد إلكم. الحمد لله صعب كون الشخص لنفسك اللي بتمنيه يكون في حياتك. أهلا، أنا مون، رجعت لكم بفيديو جديد. مصدومين الصح، أدري إنه كيف جلست تنزلي فيديوهين بأسبوع واحد. هي شوفوا يا جماعة، نسوي اتفاقية، إذا كان دعمكم زي الفيديو الماضي إن شاء الله بنزل لكم كتير فيديوهات، أوكي؟ فعشان هيك صراحة بس شفت دعمكم بالفيديو الماضي تشجعت بشكل رهيب عشان أنزل لكم فيديو تاني، فهي جلسة أسوي لكم فيديو تاني. الفيديو حق اليوم صراحة هيك خفيف بسيط ظريف، ولكن فيه كتير فوائد لكم، فإذا بدكم هيك تستفيدوا أكتر من الفيديو جيبوا هيك ورقة وقلم واكتبوا النصائح اللي بحكي لكم عنها، أوكي؟ قبل ما نشوف الفيديو ما تنسوا تشتركوا وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد، ولنوصل 3000 مشترك بأقرب وقت ممكن، وكمان حطوا لايك عشان انزلكم فيديوهات اكتر. خلينا نوصل هذا الفيديو ل 50 لايك، ليش لا؟ بهذا الفيديو عنا 3 شغلات. اول اشي واللي هو حنشوف اهدافي اللي سويتها السنة الماضية وايش سويت منها وايش اللي ما سويته، ونستكشف الخفايا، اوكي؟ الاشي الثاني واللي هو انه احاول ناخذكم معي شويه بالروتين المسائي، واخر اشي واهم اشي بالنسبه لكم نصائح لتخلوا اهدافكم حقيقه بهي السنه، اوكي؟ فليتس جو. مبدئيا هاد مخبئي، هاد فيه كل اشي عني، اي شيء يخطر بالي بكتبه هون، عشان صراحة بحس انه بعد ما بكتب الشغلات اللي بمخي برتاح، اوكي؟ بحس انه هاد جليسي النفسي. بنصحكم صراحة اذا عندكم هيك مشكلة من اشي او شيء، جيبوا دفتر او ورقة وقلم واكتبوا اللي جالسين تفكروا فيه او اللي جالسين تحسوا فيه، وصراحة بترتاحوا، نصيحة مني. ويلا نشوف اهدافنا للسنة الماضية ونشوف اذا سويناها او لا. فبسم الله نبلش. نستعمل قلم وردي عشان تصير حياتنا وردية ان شاء الله. فاول اشي واللي هو الترتيب في كل مجالات. مبدئيا كنت ابغى انه اصير هيك شخص مهووس بالترتيب، بس حاولت بس ما وصلت لهي الدرجة، فبعد هيك حسوي اكس. الاشي الثاني واللي هو انه اقرا كتير كتب، والحمد لله انه مش كتير كتب، بس انه كان هدف من هاي الجملة يعني انه اشتري كتب، انه اخلي هواية القراءة من هواياتي، والحمد لله صارت. اللي بعده اللي هو تو دو ليست، انه اسوي كل يوم تو دو ليست. صراحة لزمت فيه بالاول بس بعدين هيك صرت اتكاسل، فصرت انه اكتب تو دو ليست حقي بمخي، مش انه ورقة وقلم، فهيك نسوي اكس عشان صراحة صارت من صفاتي. اللي بعده اللي هو انه اكل صحي، يس جلسة احاول صراحة انه انظم اكلي، انه ما يكون هيك كتير خربان، ما يكون كتير صحي عشان ما امل. اهلا، جبت لي قهوة واجيت، شفتوا قديش مصداقية معاكم؟ فالحين بنكمل. اللي بعده اهداف دراسية، يعني ما سويتها 100%، بس يعني انا ردي ذاتنا بنسوي اكس. اللي بعده يلا بسرعة. اسافر، ما سافرت ان شاء الله اي السنة، بسافر باخدكم معاي. اغير ستايلي غيرته، اروح للطبيب الاسنان، وبالنسبه لي هذا شيء جدا كبير عشان كان عندي هيك خوف من طبيب الاسنان، مش اي خوف عادي، لا كنت بخاف جدا منه عشان صار لي هيك موقف معين مع طبيب اسنان تاني. فان شاء الله مع الايام بحكي لكم هي القصه عشان تستفادوا انتم كمان منها. اللي بعده انه سوي فيجن بورد، يعني صراحه ما سويته يعني حقيقيا، بس سويته جواليا، فصممت هيك فيجن بورد حقي بالجوال وسويته خلفيه لجوالي، فنحكي سويته. وما بحكي ولا شيء لولا حد من غير امي. هي شوفوا اتوقع سويتها، ولكن ابغى انه جلسة احكي في شغلات بحكي وفي شغلات لا لكل الناس، يعني امي بحكي لها الحمد لله كل اشي، ولكن ابغى هاي السنة ان شاء الله ما اصير احكي ولا شيء، اصير هيك صندوق مغلق. اوكي. بعده ما صار اسوي رياضة، لا بتمشى كل يوم، انا بتمشى هيك مشي طويل يعتبر يعني رياضة، فاكس. افيق بكير، اذا شفتوا الفيديو الماضي بتعرفوا اذا بسوي هنا اكس او لا، ما ندري. اللي بعده يس نغطي ذاتنا بنحكي يس. اشتري ميك اب جديد، اشتريت الحمد لله. يصير عندي شعر صحي وطويل الحمد لله، صار بعد معاناة طويلة صراحة. رحت لأكثر من دكتور، بالآخر الحمد لله شعري تحسن الحمد لله جدا، ما صار زي أحلامي بس مقارنة كيف كان صار الحمد لله يجنن. ثقة بالذات، أوكي موضوع هذا موضوع يس الحمد لله كتبت إنه يكون عندي الثقة أكثر يعني، فالحمد لله إذا تشوفون جلسة أتعلم بالكلام، جلسة أترجم، أوكي كتبتهم بالإنجليش حركات بركات، فعشان هيك جلسة أتعلم. أقل أذكار الحمد لله. ما أدري إذا شفتوا الفيديو الماضي بتعرفوا ده أو لا.
اهلا صباح الخير. احنا اليوم الثاني والحين بكمل لكم باقي الاهداف. وعلى فكره سويت الاهداف حق هاي السنه، ان شاء الله بتشوفوهم اخر هاي السنه. اوكي فيلا نكمل. اقرا كل يوم سوره البقره، للاسف ما صارت بس انه كنت بحاول، فاذا بنشيل كلمه دائما بتصير اوكي. اللي بعد ما احكي لكم عنه عشان هيك شوي كتير خاص. المهم سويته، انا جدا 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 فخور بنفسي اني سويته عشان يلزم له هيك شو بسموها التزام، والحمد لله التزمت والوضع كويس والحمد لله. التقي بصديقاتي الالكترونيين ما صارت، بس ان شاء الله هاي السنه بناخدها معنا لهي السنه. اطور الاكل حقي او الطبخ حقي صارت الحمد لله. انا جدا بحب الطبخ والحمد لله كتير طبخت هاي السنه، وان شاء الله السنه الجاي في كتير طبخات وفي كتير شغلات بخصوص هذا الموضوع. الاقي كيف بيحكوها، الاقي هوايه جديده والحمد لله صارت، واللي هي هوايه القراءه زي ما حكيت لكم قبل امبارح، اللي هي قبل شوي. اهتم بنفسي الحمد لله، اهتم بنفسيتي الحمد لله وارتدي نظارات يس صارت الحمد لله. واخر اشي ما سويته افتح حساب سناب شات صارت. اذا مش متابعيني تابعوني اوكي، عشان بنزلكم شغلات يوميه. وبس هيك بيكون هيك خلصنا اهداف سنه 2024. اذا عجبكم اي هدف خذوه معاكم لهي السنه اوكي. بالمختصر المفيد كيف تصير اهدافكم حقيقه من خلال بس 3 شغلات. اول اشي واللي هو اسعي، دايما اسعي، لا توقفي انك تكوني افضل نسخه من حالك بكل مجالات. مجرد انك تسعي بشغلات بسيطه كل يوم انت جالسه تقربي من الهدف حقك. باخر السنه اذا ما وصلتي المهم انك حاولتي، مجرد انك سعيتي وحاولتي هذا بحد ذاته انجاز. وكمان بما انه انك حاولتي فاكيد تكوني قربتي كتير على هدف. مجرد قربك للهدف هو تقريبا زي تحقيقك للهدف اوكي. فما تزعلي حالك اذا ما وصلتي او شيء. اذا حاولتي انا جدا فخوره فيكي، هذا اهم شيء، عشان هذا يبين انه انت تبغي انك تتغيري، وهذا صراحه انجاز. فانا جدا فخوره فيكي اوكي. تاني اشي واللي هو انك تكوني متيقنه انه اهدافك حتصير حقيقه. لما تأمني انه اهدافك حتصير حقيقه انت تلقائيا حتصير تشتغلي عليهم اكثر، ولما تشتغلي اكثر النتائج حتجي اكثر، ولما تجي النتائج الاهداف حتحقق. واخر اشي لا تلومي نفسك انك ما وصلتي للاهداف اللي تبغيها. زي ما حكيت لك مجرد انك قربتي الهدف هذا بحد ذاته انجاز اوكي. وكوني دائما فخوره بنفسك، ما تنتظري من ولا حد يحكي لك انا فخوره فيكي، انا فخوره انك سويتي زيك، انا فخوره. لا، كوني الشخص لنفسك اللي بتمنيه يكون في حياتك. كوني فخوره بنفسك، حبي حالك. اي شيء تمنيه انه يحكي لك اياه الناس احكي لنفسك. وبس هيك لفيديو اليوم. ان شاء الله بشوفكم فيديوهات الجايه حيكون فيها ان شاء الله كثير فوائد لكم، وان شاء الله هاي السنه حتكون سنه خير وبركه لنا، حنحقق فيها ان شاء الله كل اشي بنتمناه مع بعض اوكي. ان شاء الله بتمنى لكم هيك سنه جميله وناجحه، وان شاء الله تحققوا فيها كل احلامكم. بحبكم كثير، انا جدا فخوره فيكم وجدا بحبكم، وشكرا على دعم حقكم.